بسم الله الرحمن الرحيم. محاضرتنا لهذا اليوم هو الجزء الثاني من الأوسيليتر اللي يتضمن ال LC أوسيليتر. أول نوع من ال LC أوسيليتر هو الهارتلي أوسيليتر. الهارتلي أوسيليتر هو نوع شائع الاستخدام، وذلك بسبب أنه يستخدم بالراديو ريسيفرز. أهم الادفانتج لهذا الأوسيليتر أنه يحتوي على نطاق واسع من الترددات بالإضافة إلى سهولة الاستخدام. عندنا هذا الشكل اللي أمامنا اللي هو يمثل هارتلي أوسيليتر باستخدام الأوب أمب. نشوف هذا الشكل يحتوي على L1 inductance و L2 أيضا inductance و C كبارلل على هاي الاندكتنس، وعندنا inverting amplifier بها RF و R1. عملية السيريز بين الاندكترز L1 وال L2 تعمل كأوتو ترانسفير. هذا الفيدباك للاندكتنس ال L1 وال L2 راح يمثل لي أو يوفر لي فيز شيفت بمقدار 180 درجة، وعندي الانفرتنج امبليفاير ينطيني فيز شيفت 180 درجة. إذن التوتال فيز شيفت راح يكون 360 درجة، وهكذا يكون بوزيتيف فيدباك. طبعا الفريكونسي للأوسيليشن للهارتلي أوسيليتر نقدر نلقاه من خلال هذه المعادلة اللي هي الF يساوي 1 على 2 باي جذر LC، ويساوي 1 على 2 باي جذر C في L1 زائدا L2. عندنا الفيدباك فاكتور بيتا يساوي L2 على L1. عندنا مثال example: consider the given figure in which Hartley oscillator is constructed with operational amplifier. يقصد بهذا الشكل and feedback LC network. By referring the given values عندنا هاي القيم المعطاة اللي هي 1 مايكرو هنري لل L1 و 0.1 مايكرو هنري لل L2 و1 نانو فاراد لل C و100 كيلو أوم لل R2، وعندنا ال R هي مجهولة. المطلوب determine the operating frequency and maximum acceptable value of R لهذا الأوسيليتر على مود يصير بي ستارت أو يبدأ العمل. أولا للفريكونسي of oscillation نطبق المعادلة الF يساوي 1 على 2 باي جذر LC، ويساوي 1 على 2 باي جذر C في L1 زائدا L2، ويساوي 1 على 2 باي في 1 في 10 ناقص 9 اللي هي الواحد نانو فاراد في 0.1 زائدا 1 في 10 ناقص 6 هنري اللي هي مجموع الاندكتنس، ويساوي 4.799 ميجا هرتز. عندنا الفيدباك فاكتور بيتا يساوي L2 على L1 ويساوي 0.1 على 1 ويساوي 0.1، وهكذا. المفروض يكون عندنا minimum gain أقل شيء 10، لكن عندنا الجين يساوي R2 على R1 من الانفرتنج امبليفاير، لذلك ال R1 راح تساوي 100 في 10 أس 3 اللي هي ال R2 على ال 10 هو الجين، ويساوي 10 كيلو أوم. ملاحظة اكو خطأ هنا بالملزمة، هاي R1 وليس R2 اللي يقصد بها هاي ال R اللي هي ال Rn. النوع الآخر من الأوسيليتر أو ال LC أوسيليتر هو الكولبيتس أوسيليتر. عندنا هذا الشكل العام للكولبيتس أوسيليتر متكون من اثنين كاباسترز C1 و C2 واندكتنس L بالتوازي مع هذه المتسعات، وعندنا ال N وال Out. ملاحظة أنه ال V out يكون على C2 وال VF يكون على C1. طبعا البيتا أو الاتنويشن فاكتور أو الفيدباك فاكتور
راح يساوي C2 على C1 اللي هي هاي C على هاي C. على مود نحقق شرط الأوسيليشن لازم يكون عندي AV بيتا يساوي 1، وبما أنه عندنا البيتا يساوي C2 على C1 هذا يؤدي إلى AV يساوي C1 على C2 بالاعتماد على هذا الشكل. عندنا الشكل التالي اللي هو هذا يمثل الكولبيتس اوسيليتر. تلاحظ انه هنا اكو تغيير بالاسماء بالنسبه للسي 1 والسي 2، هاي راح تكون هي السي 1 وهاي راح تكون هي السي 2. ما تفرق عندنا، يعني البيتا راح تكون السي 1 على السي 2 والاي بي راح يكون السي 2 على السي 1. طبعا هنا باستخدام الاوب امب هذا الشكل، وهي عندنا اندكتنس وار اف وار 1 للانفرتنج امبليفاير. وطبعا هذا الاوسيليتر كاني شيل راح تكون الانبوت له هو فولتيه السي 2 اللي هي راح تكون مقاربه للصفر، لكنه يعمل على تضخيم النويز الموجود بهذه الفولتيه، وهكذا يبدا عمل الاوسيليتر الى ان يستقر عند فريكونسي معين. طبعا عندنا الفريكونسي اوف اوسيليشن لهذا النوع هو الاف يساوي 1 على 2 باي جذر ال سي توتال، بينما السي توتال هي الكاباسيتنس سي 1 وسي 2 المربوطة على التوالي. لذلك السي توتال يساوي سي 1 في سي 2 على سي 1 زائدا سي 2. عندنا مثال a Colpitts oscillator circuit having two capacitor 24 نانو فاراد و 240 نانو فاراد بالاعتماد على هذا الشكل، يعني هاي هي C1 وهاي هي C2 respectively على التوالي are connected in parallel مربوطة بالتوازي مع الاندكتر اللي هو قيمته 10 ملي هنري. المطلوب determine the frequency of oscillation، جد تردد الاوسيليشن والفيدباك فراكشن لهذه الدائرة. الحل الفريكونسي اوف اوسيليشن للكولبيتس اوسيليتر يساوي 1 على 2 باي جذر ال سي توتال. السي توتال هي 24 في 240 على 24 زائد 240 نانو فاراد اللي تطلع يساوي 21.82 نانو فاراد. وهكذا نعوض هذه القيمة بمعادلة التردد. الاف يساوي 1 على 2 باي جذر ال سي توتال ويساوي 1 على 6.283 في جذر 0.01 في 21.82 في 10 أس ناقصا 9. يطلع لنا تردد الاوسيليشن يساوي 10.8 كيلو هرتز. على مود نحسب الفيدباك فراكشن. الفيدباك فراكشن بيتا يساوي السي 1 على السي 2 بالاعتماد على هذا الشكل، يعني هذا السي اللي عليها الفي اوت على هذه السي اللي هي على الفي ان، ويساوي 24 نانو فاراد على 240 نانو فاراد ويساوي 10%. الآن نشوف الكريستال كنترول اوسيليترز. الكريستال كنترول اوسيليتر تعتبر من أحسن وأدق الاوسيليترز اللي تستخدم مبدأ البيزو إلكتريك إفكت. هذا البيزو إلكتريك إفكت ناتج عن استخدام البيزو إلكتريك كريستال بالفيدباك للسيطرة على الفريكونسي. طبعا البيزو إلكتريك إفكت يستخدم كوارتز اللي هو نوع من المعادن اللي يظهر خاصية البيزو إلكتريك إفكت. خاصية البيزو إلكتريك إفكت هي عندما تسليط جهد ميكانيكي راح تظهر لنا فولتية بتردد مساوي لتردد الاهتزاز الميكانيكي، وبالعكس عندما نسلط AC فولتج حول هذه الكريستال راح تهتز بتردد مساوي للفولتية المسلطة.
طبعا أعلى فايبريشن اهتزاز لهذه الكريستال هو يكون عند الناتشرال ريزونانس فريكونسي اللي ممكن أن نوجده عن طريق الأبعاد لهذه الكريستال أو الفيزيكال دايمنشن، وأيضا بالطريقة اللي ممكن أن نقطعها بها أو قطع هذه الكريستال. طبعا الكريستال المستخدمة بالإلكترونيك ديفايسز هي موضحة بشكل 22 اللي هي هذا الشكل. في شكل بي هو البيسك كونستراكشن بدون كيس، بدون الحافظة مالته، متمثل بكوارتز ويفر عبارة عن قطعة كوارتز مغطاة. وعندنا السكيماتيك دايجرام أو السمبل لهذا الكريستال يكون بهذا الشكل، وهذا الليبل. الايكوفالنت سيركت للكريستال راح يكون RLC نتورك كما في هذا الشكل. تلاحظون هنا عندنا كاباستر C parallel، وعندنا LS L series و CS C series و RS R series. طبعا هنا ننوه أنه الكريستال ممكن أن تعمل بطريقتين، إما السيريز ريزونانس أو parallel ريزونانس. فإذا كانت CS مكافئة للLS راح يعمل بالسيريز ريزونانس فريكونسي، وتكون الRS هي المقاومة المكافئة لهذه الكريستال. أما إذا كانت السي بي سي باراليل مكافئة للال سيريز راح يعمل بالباراليل ريزونانس فريكونسي. طبعا هذا الباراليل ريزونانس فريكونسي عادة هو أقل شيء 1 كيلو هرتز وأعلى من هذا التردد. أعلى أدفانتج لهذا الكريستال أنه ممكن أن يعطينا أوتبوت بقيمة عالية جدا، بحيث أن الكيو لها راح تكون عدة آلاف من الوحدات. طبعا الأوسيليتر إلى القوانين التالية اللي هو مشروح بهذا الفيجر. تلاحظوا inverting amplifier ب RF و RN، وعندنا فيدباك على البوزيتيف ايج اللي تحتوي على الكريستال، وايضا عندنا الزنر دايود لكالكوليتر للدائرة. عندنا قوانين السيريز ريزونانس فريكونسي راح يكون الاف سيريز يساوي 1 على 2 باي جذر ال سيريز سي سيريز. وعندنا الباراليل ريزونانس فريكونسي F parallel يساوي 1 على 2 باي جذر LS في CP CS على CP زائدا CS. كما قلنا أنه هذا الشكل يوضح الكريستال أوسيليتر باستخدام الأوب أمب. عندنا مثال: A quartz crystal has the following values: RS 6.4 أوم، CS 0.099 بيكوفارد، والLS 2.54 ملي هنري. فيقول إذا كانت الكاباسيتنس السي بي حول التيرمينال مالتها هي 28.68 بيكوفارد، calculate the fundamental oscillating frequency of the crystal and its secondary resonance frequency. الحل أنه السيريز ريزونانس فريكونسي FS يساوي 1 على 2 باي LS CS، ويساوي 1 على 2 باي في 2.54 ملي هنري في 0.099 بيكو فاراد. وهكذا ال FS يساوي 1 على 2 باي في جذر 0.002 في 99.72 في 10 ناقص 15، ويساوي لنا 9.987 ميجا هرتز. بينما الباراليل ريزونانت فريكونسي الاف بي يساوي 1 على 2 باي جذر LS
في سي بي سي اس على سي بي زائدا سي اس ويساوي 1 على 2 باي في 2.54 ملي هنري في 28.68 بيكو فاراد في 0.09 بيكو فاراد على 28.68 بيكو فاراد زائدا 0.099 بيكو فاراد. هذا يؤدي أنه البارالل فريكونسي يساوي لنا 10.005 ميجا هرتز. عندنا الكواليتي فاكتور الكيو يساوي XL على الار، الاكس ال يساوي 2 باي اف ال على الار ويساوي 2 باي في الاف اللي هو السيريز اللي هو الفاندمنتال فريكونسي ويساوي 9.987 في 10 6 في 0.002 اللي هو ال الاندكتنس على الار اللي هو 6.4 اوم. هذا يؤدي إلى الكيو يساوي أو تقريبا 25,000. الآن نشوف النوع الأخير من الأوسيليتر اللي هو relaxation oscillator. طبعا relaxation oscillator يعتمد على ال RC timing circuit وديفايس معين لتوليد الويف فورم أو الموجة المتسلسلة. راح ناخذ نوعين من الموجات اللي triangular wave oscillator وال square wave oscillator. إذا نشوف هذا الفيجر اللي يحتوي على سويتش ينتقل بين جهتين V- و V+، وعندنا inverting amplifier أو integrator يحتوي على R و C. فإذا كان بداية العمل على سويتش بالمكان 2 راح تكون الاوتبوت المتسعة تشحن، والاوتبوت هو عكس الانبوت لانه inverting amplifier، لذلك الاوتبوت راح يكون نيجاتيف رامب. عندما يوصل الى التريجر او الماكس فاليو راح نحوله على سويتش بمكان واحد على الفي ماينس، وبهذا المتسعة تبدأ تفرغ والاوتبوت راح يكون بوزيتيف رامب، وهكذا بتكرار العملية نحصل على التراينجولار ويف فورم. هذا بشكل معين، لكن بشكل براكتيكال راح نستخدم هذا الشكل. هاي الشكل اللي يمثل براكتيكال تراينجولار ويف اوسيليتر. نستخدم 2 اوب امب، واحد كومباريتر وواحد انتجريتر. الانتجريتر يحتوي على C والار 1، وعندنا فيدباك ك R3 و R2. لذلك لنفرض مبدأ بداية العمل أنه الكومباريتر يبدأ بالV ماينس ماكس، وهكذا راح تكون الاوتبوت هو بوزيتيف رامب بالبداية من اللور تريجر بوينت، وعند ما يوصل إلى الأبر تريجر بوينت راح الكومباريتر يقلب وضعه وينطي إلى V ماكس بوزيتيف، وهكذا الاوتبوت راح يكون انفيرتنج اللي هو نيجاتيف رامب، وهكذا بتكرار العملية راح تتولد لي triangular wave form. طبعا ان الامبليتيود للاوتبوت يحدد السوينج للكومباريتر، عملية التبديل للكومباريتر، بينما الR2 والR3 هي اللي تحدد الامبليتيود للتراينجولار ويف فورم بالاعتماد على الابر تريجر بوينت واللور تريجر بوينت فولتج. وهكذا تكون فولتية اليو تي بي يساوي بلس في ماكس في R3 على R2، والفي ال تي بي يساوي ناقصا في ماكس في الR3 على الR2. طبعا الفريكونسي اوف اوسيليشن يعتمد على الR1 والC التايم كونستانت، وهكذا يعتمد ايضا الامبليفيكيشن على الR2 والR3. بتغيير الR1
ممكن نحصل على عدة frequency من أو للأوسيليشن، ولذلك الفريكونسي أوف أوسيليشن راح يكون الأف يساوي 1 على 4 R1C في R2 على R3. عندنا example determine the frequency of oscillation of the circuit in figure shown هذا الشكل. To what value must R1 change to make the frequency 20 كيلو هرتز. عندنا مطلبين، المطلب الأول هو تردد الأوسيليشن، والمطلب الثاني ما هي قيمة R1 عندما يكون التردد 20 كيلو هرتز. طبعا الحل أنه التردد الأف يساوي 1 على 4 R1C في R2 على R3 ويساوي 1 على 4 في 10 في 10 أس 3 في 0.01 في 10 أس ناقص 6 في 33 على 10. هاي قيم R1 والR2 والR3 والC، ويساوي 8.25 كيلو هرتز. الآن إذا كان عندنا التردد 20 كيلو هرتز راح نلقى R1 من نفس معادلة التردد ويساوي R1 1 على 4 F في C في R2 على R3 ويساوي 1 على 4 في 20 في 10 أس 3 في 0.01 في 10 أس ناقص 6 في 33 على 10 ويساوي 4.13 كيلو أوم. الآن عندنا النوع الثاني اللي هو سكوير ويف أوسيليتر. مبدأ عمل هذا الأوسيليتر بالاعتماد على هذا الشكل اللي هو سكوير ويف أوسيليتر سيركت اللي تحتوي على R1 و R2 و R3 و C، هو تفريغ وشحن هذه المتسعة C. لذلك مبدأ العمل راح يكون كالتالي: في بداية تشغيل الدائرة السي راح تكون غير مشحونة، وهكذا فولتية الامبليفاير راح تكون بوزيتيف في ماكس، وبهذه الأثناء السي راح تشحن من الفي اوت عن طريق الار 1 إلى أن توصل إلى البلس في اف. عند هذه النقطة الأوب أمب راح ينطيني inverting output، راح يصير في switching وينتقل إلى الماينس في ماكس، وهكذا المتسعة راح تبدأ تفرغ شحنتها إلى أن توصل للماينس في اف، وهكذا راح يصير switching بالامبليفاير يصعد إلى البوزيتيف في ماكس، وتكرار هذه العملية راح نحصل على سكوير ويف فورم. في المحاضرة الجاية إن شاء الله راح نشوف الفولتج ريجوليترز. شكرا لاستماعكم.